اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مبروك العواشر. تعيدوا تعاودوا ان شاء الله، يدخل عليكم ان شاء الله هذا العيد باش ما تمنيتوا. انا جيت البنات وجبت لكم معايا عصير صراحه لذيذ ومنعش وحسن من ديال الزنقه واقتصادي. بداو البنات على بركه الله. غدا نحتاج كيلو ديال الليمون، وغدا نحتاج نصف كيلو ديال الخيزو. والسنيده البنات على حسب الذوق، يعني الحلاوه على حسب الذوق، كل واحد والذوق ديالو. غدا نحتاج الليم، حجر الليم راه كيتباع عند العطاره، تجيبيه 2 دراهم 3 دراهم كافيه، غتهزي منه وغيبقى لك. نحتاج فقط معلقه تقريبا صغيره ديال الليم، ما تكثروش منه راه كيمرر بزاف، ولا قللتو منه تيعطي واحد المذاق زوين. غدا نحتاج لواحد اطرو ديال الماء. كيف ما كتشوفوا البنات انايا غنقي خيزو وغدا نقطعو يعني على حسب كل واحد وكيفاش يقطعو، بتقطعيه طويل بتقطعيه دواور. المهم كل ما قطعتيه رقيق كل ما غيطيب دغيا وما غياخدش لك وقت في الطياب. كيف الطريقه اللي غنديرها الخيزو، غندير الليمون. هو الليمون حاولوا ما امكن تنقيو هذيك القشره البيضاء ما تبقاش فيه، تنقيو يعني عادي. وهذيك الخيوط اللي تيكونوا بيضين حاولوا تزولوهم، وحتى هذوك العظوم اللي تيكونوا لداخل حتى هما حيدوهم. صافي البنات، وراه غدا نكمل معكم ان شاء الله بعد ما نكمل التقطيع ديال خيزو وبطاطا خيزو وبطاطا خيزو.
هنا البنات عملت غير الماء وخيزو والليمون، غنخليهم حتى نحس بهم يطابوا مزيان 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 عاد باش غنزولهم. وهنا البنات بعد ما طاب ليا خيزو مزيان والليمون كيف ما كتشوفوها نتوما هنايا راه تهرى طاب حتى هو مزيان، صافي غادا نخليهم يبردوا شويه ومن بعد غادا نطحنهم في الميكسور، ومن بعد غادا نصفيهم، يعني نصفي مزيان مزيان ضروري ما كيبقاو دوك الخيوط ديال الليمون ما كيطحنوش. هادوك ما نصفيهم من العصير، ومني غادا نصفي عاد غادا نزيد السنيده ونزيد هذاك حجر الليم كيف ما قلت، اي معلقه تقريبا تكون صغيره يعني ما كبيرش بزاف باش ما يجيناش العصير ديالنا حامض. كيف ما كتشوفوا معايا البنات هذا هو الشكل النهائي بعد ما دخلت العصير ديالي الثلاجه حتى برد وخرجته. راه تبارك الله كيجي بارد ومنعش يعني تيبرد العطش، والكميه ديال العصير كتحكمي فيها انت. انا ما بغيتش نكثر ليه الماء، شتو لا تيكستور ديالو شويه كتبان عاقده بحال الشكل ديال العصير ديال الزنقه اللي كيتباع في العلب. كنتمنى تجربوا، راه كيعجب الوليدات، انا تيسالي ليا في نهار وما تيبقاش. وبالصحه والراحه.